مشاهدينا في كل مكان، سعد الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. من تلفزيون دولة إرتيا نحييكم ونقدم لحضراتكم نشرة أخبار هذه الفترة، نستهلها كالعادة بأهم وأبرز العناوين. اللجنة التنفيذية للكونفدرالية الوطنية للعمال تقيم أنشطة عام 2022. جهود الدفع بأنشطة الجبهة الشعبية في إقليم الكاشبركة. دعوة لتوخي الحذر من أضرار حرائق الغابات في قلوج. الصين تعيد فتح حدودها بعد 3 سنوات من قيود كورونا. مادورو يستقبل نظيره الكولومبي بعد فتح المراكز الحدودية بين البلدين. واليابان تجري مناورات بالمظلات بالاشتراك مع بريطانيا واستراليا. أهلا بكم إلى تفاصيل النشرة. عقدت اللجنة التنفيذية للكونفدرالية الوطنية للعمال اجتماعا لتقييم أنشطة عام 2022 ووضع خطة عمل لعام 2023. وتداول الاجتماع المنعقد في الفترة ما بين 4 و6 من يناير في العاصمة أسمرة تداول تنفيذ مهمات تنظيمية في الأقسام وعلاقات العمل والعلاقات الخارجية ودورات تأهيلية للرقي بقدرات بشرية، بالإضافة إلى الشباب والعمال والمرأة والعمال ولقاءات شعبية والإدارة والمالية بالنظر إلى الخطط الموضوعة للتنفيذ. وأشارت التقارير المقدمة إلى المؤسسات التي شهدت أنشطة تنظيمية وإمكانية تنظيم المؤسسات الصغيرة التي تضم عمال قليلون حسب قطاعاتها، والتعهد بالقيام بأعمال جادة للدفع بذلك لعام 2023. وذكر في الاجتماع بأن الكونفدرالية أنجزت أعمال تأهيلية مرضية العام الماضي في مختلف مناطق البلاد، كما أن مركزي التدريب المهني في كرن وبارنتو بدأ يقدمان دورات تدريبية إضافة إلى مركز التدريب المهني في مدينة مصوع الذي ظل يقدم الدورات المهنية مسبقا. كما أشارت اللجنة إلى تقدم أنشطة العلاقات الخارجية وبحثت تأسيس علاقات جيدة مع اتحادات العمال المهنية الوطنية والدولية منها، وذلك بتكثيف اللقاءات الدبلوماسية الإقليمية والدولية. وطالب قسم الشباب والمرأة بزيادة الدورات المهنية لتقديم خدمات مهنية وإدارية جيدة ووضع خطط تساعد في تأطير مجموعات ناشطة. كما أوضحت التقارير اكتساب العديد من الشباب المعرفة المهنية بما تتماشى مع العمل والعمالة وتعزز أعمالهم. وقال نائب الأمين العام ومسؤول قسم التنظيم السيد كبر كيداني إن الكونفدرالية وضعت خططا لتأهيل كادر شبابي كفؤ، داعيا الأقسام للعمل المنسق من أجل تنفيذ البرامج الموضوعة للتأطير والتأهيل جيدا. دعا سكرتير الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة في إقليم الكاشبركة السفير محمود علي جبرة مدراء المديريات والضواحي، دعاهم لتسيير أنشطة الجبهة ضمن الخطة السنوية لأعمالهم. جاء ذلك في التقييم الذي جرى في 5 من يناير لأنشطة الجبهة لعام 2022، وأوضح بأن هيكل وتنظيم الجبهة توسع من أعلى مستوى إداري إلى أدنى إدارة نتيجة منح تقوية الجبهة أول أولويات العمل. وأشارت تقارير مكاتب الجبهة في المديريات وأقسام الجبهة في إقليم الكاشبركة إلى أن التأهيل في العلوم الاجتماعية والسيمينارات التنويرية التنوعوية والتنظيمية وتوسيع التنظيم من البرامج الكبيرة المنفذة، ونقل استفسارات ومطالب الشعب سريعا للجهات المعنية وإيجاد الحلول لعدد كبير منها. ودعا حاكم إقليم الكاشبركة السفير محمود علي حروي في ختام الاجتماع أعضاء الجبهة للعمل النشط بهدف الاستماع لشكاوي الشعب المتعلقة بالخدمات ونقلها سريعا للجهات المعنية والعمل الجاد لتوسيع التنظيم والدفع بأنشطة التوعية في أوساط المجتمع والقيام بدور رائد لتنفيذ برامج التصدي.
بدأ مكتب الحجر النباتي والحيواني في مديرية تسني بدء الخدمات الجيدة بإدخال معدات المختبرات الحديثة. وأوضح مسؤول المكتب السيد زرع سناي سقاي أن العينات كانت ترسل في السابق إلى أسمر لتحليلها مختبرا لعدم وجود المختبرات في تسني، ويؤثر ذلك تأخيرا في عملهم. وقد أدخلت وزارة الزراعة المعدات الحديثة لتقديم خدمات سريعة وجيدة. وقال إن المعدات تشمل مختبرات جودة البذور وأمراض الحيوان والنبات والتعرف على الآفات وتوظيف خبراء مشغلي المعدات. وذكر أن مراقبة الموارد والصادر من المنتجات الزراعية من مسؤولية المكتب، ويكون لمعدات المختبرات دور كبير للتحقق وضبط المنتجات الزراعية والأدوية والمبيدات الحشرية التي تدخل البلاد عبر بوابات أم حجر 14 وقرمايكا وأديبرا. وأشار خبير مراقبة الثروة النباتية في المكتب السيد تخلي كيداني للمساهمة الكبيرة للمعدات الحديثة في أنشطتهم. ودعا مسؤول مكتب الحجر النباتي والحيواني في مديرية تسني المزارعين للإبلاغ السريع في حال ظهور أمراض حيوانية ونباتية لأضرارها الجسيمة في الإنتاج وتدميره تماما. دعت سلطة الغابات والحياة البرية لتوخي الحذر من الأضرار التي تلحقها حرائق المراعي والغابات التي نمت جيدا لغزارة الأمطار الخريف الماضي في مديرية قلوج. وأوضح ممثل السلطة في المديرية السيد فصوم أبراهام أن الحرائق الناجمة عن إهمال الرعاة والمزارعين تلحق أضرارا جسيمة بالمراعي والأشجار. وأشار إلى تدمير الحرائق المراعي والمزارع في ضواحي قرست وتبلديا وإنغوليت وبلدة قلوج، داعيا المجتمع لاتخاذ خطوات جادة للحد من الحرائق التي تندلع سنويا. وأعرب السكان عن القلق من الحرائق التي تندلع سنويا وتتسبب في تدمير الموارد الطبيعية، منادين باتخاذ الإجراءات ضد مشعلي الحرائق والقيام بالاستعدادات المسبقة لإطفائها. أفاد مكتب وزارة العمل والرعاية الاجتماعية في إقليم عنسبة في التقييم الذي أجراه في 5 يناير في مدينة كرن، أفاد تقديم مستحقات العمال بمبلغ 3.4 مليون نقفة العام الماضي. وقال مسؤول المكتب السيد محمد جابر إنه يتطلب القيام بأنشطة نوعية جادة للحد من زواج القاصرات والعادات الضارة وحماية حقوق الطفل وضمان الرعاية الجيدة للأطفال. وذكر القيام بالدراسات الأرصادية ل122 أسرة شهيد في 9 مديريات، وتقديم عالة لأسر الشهداء بمبلغ 30 مليون نقفة، وإعانة 152 أسرة بأكثر من 1,500,000 نقفة. وأشار إلى تقديم المساعدات المالية والعينية للمواطنين في مديريات الإقليم وإجراء دراسات للتعرف على أوضاع المعاقين ورعاة المعاقين والأيتام والأطفال المشردين. وناشد الاجتماع لتنظيم الدورات التدريبية لرفع قدرات الأعضاء والاهتمام بقصور خدمات المواصلات وضيق المكاتب وتقديم العون المدرسي للطلاب المحتاجين في أوانه. فاصل ثم نعود لنواصل الأخبار على الصعيد العالمي. أهلا بكم. على الصعيد العالمي، فتحت الصين حدودها بعد مضي 3 سنوات على القيود التي فرضتها بسبب جائحة كورونا، وذلك تزامنا مع الاستعدادات للاحتفال برأس السنة القمرية الجديدة حسب التقويم الصيني. وطبقا للقرار الجديد فلن تضطر الرحلات الدولية المتجهة إلى بكين إلى الدخول عبر النقاط التي كانت محددة سابقا، لكن يتعين على القادمين إلى الصين إظهار اختبار سلبي لفيروس كورونا خلال 2 يوم قبل موعد الوصول.
وأوضحت اللجنة في بيان أنها أعادت تسمية كوفيد-19 من الالتهاب الرئوي الناجم عن فيروس كورونا الجديد إلى عدوى فيروس كورونا الجديد. وكانت السلطات الصينية أعلنت في 26 من الشهر الماضي عزمها فتح حدود البلاد والتخلي عن شروط الحجر الصحي. وستتخلى الصين أيضا عن فرض الحجر الصحي على القادمين إلى البلاد ومرضى كورونا بما يتماشى مع قوانين الصحة. أعرب الرئيس الفنزويلي نيكولاس مادورو عن دعمه لوقف إطلاق النار الذي اتفق عليه مؤخرا لمدة 6 أشهر بين الحكومة الكولومبية والجماعات المسلحة الخميس الرئيسية في كولومبيا خلال زيارة مفاجئة للرئيس الكولومبي غوستافو بيترو إلى العاصمة كاراكاس، بحث خلالها أيضا مسألة فتح المراكز الحدودية بين البلدين. وقال الزعيمان اليساريان في بيان مشترك عقب اجتماعهما الذي استمر قرابة 3 ساعات في قصر ميرافلوريس الرئاسي إن فنزويلا ستدعم الحكومة الكولومبية في هدفها للحفاظ على وقف إطلاق النار الثنائي. كما رحب الطرفان التقدم المحرز لناحية فتح المراكز الحدودية بين البلدين، متحدثين عن اتفاق مستقبلي من أجل تعزيز الاستثمارات المتبادلة بحسب البيان. وخلال هذا الاجتماع وقع الرئيسان إعلانا يهدف إلى تفعيل الآليات الأمنية المشتركة على الحدود التي تضررت بشدة من تهريب المخدرات وأعمال الجماعات المسلحة. نفذت قوات الدفاع الذاتي البري اليابانية مناوراتها السنوية بالمظلات بمشاركة بريطانيا واستراليا للمرة الأولى. وذكرت هيئة الإذاعة اليابانية NHK أن اللواء الأول المحمول جوا التابع لقوات الدفاع الذاتي البرية اليابانية دعا المواطنين للحضور لمشاهدة المناورات في ساحة تدريب بمحافظة تشيبا الواقعة شرق العاصمة طوكيو. وقال وزير الدفاع الياباني ياسوكازو حامادا إن المناورات تظهر التعاون القوي مع الولايات المتحدة والشركاء الآخرين. وكانت الحكومة اليابانية قد وافقت على تغير كبير في استراتيجيتها الدفاعية في ديسمبر الماضي بهدف تعزيز التعاون مع الولايات المتحدة والشركاء الآخرين. الخبر الأخير: تعمل طائرات هليكوبتر تابعة للجيش الأسترالي على نقل المئات من تجمعات عزلتها فيضانات عارمة شمال غرب البلاد، حيث تغطي المياه الأفق بكامله في بعض المناطق. وبدأت الأزمة في منطقة كيمبرلي ذات الكثافة السكانية المنخفضة بولاية استراليا الغربية الأسبوع الماضي جراء عاصفة مدارية سابقة صاحبها هطول أمطار غزير. تأتي هذه الأحوال الجوية الطارئة بعد فيضانات متكررة شهدها شرق البلاد خلال العامين الماضي بسبب ظاهرة النينيو التي تحدث كل عدة سنوات. ووصف رئيس الوزراء أنتوني ألبانيزي الفيضانات السبت بأنها مدمرة، وتعهد بتقديم مساعدات اتحادية. سادتي سيداتي، نهاية النشر. هذا أبرز العناوين. اللجنة التنفيذية للكونفدرالية الوطنية للعمال تقيم أنشطة عام 2022. جهود للدفع بأنشطة الجبهة الشعبية في إقليم الكاشبركة. دعوة لتوخي الحذر من أضرار حرائق الغابات في قلوج. الصين تعيد فتح حدودها بعد 3 سنوات من قيود كورونا.
مادورو يستقبل نظيره الكولومبي بعد فتح المراكز الحدودية بين البلدين. واليابان تجري مناورات بالمظلات بالاشتراك مع بريطانيا واستراليا. انتهت النشرة، شكرا لحسن الإسماع والمتابعة، ودمتم في أمان الله.